هذا هو هاد الشجرة كتسمى سبحان الله ما هي شجرة السدر. هابطين معاها دابا صافي وصلنا للديورة. عندنا الطريق هنايا في هاد الطوافي هادي صافي حاجة كيتصنع فيها هنا شي حاجة. هادشي اللي بقى هنا في الطريق. اوفر فيو وفي خاطر الأحباب وفي خاطر الأصدقاء والمتابعين وما تنسوناش من الدعاء لقينا هاد المسكاجي واش الشجرة عرفتي شحال ديما لقيت المسكا بحال هكا كثيرة في الشجرة. هاي شتيها هاي هادي وهادي قاسحين هاي وحدة. دابا كنتسكرو في الطبيعة مع الأصدقاء. المهم غنشوفو تاني شي حاجة زوينة ونعاودو نصورها لكم. عندك هادي بحال التحجرات. يلا ها هي هنايا كتير. هاد الوقيته فاش تبدا تخرج المسكه بزاف. هذا نصور هنا. عندك هذاك الدوار راه هو معرفتش يبان ولا ما تيبانش. تبان منه شوية. هو فيه شويه تاع الديورة تالاه كان تيتسمى قدير نقرام كنا كنمشيو ليه شحال هادي. وهذا الجبل هادو اللي كيبانو لكم هنايا غير هاديك التامينير هذا. هاد الجبل هذا عامر بالسنجاب بزاف. بعدا فاش كنت انا كنقرا تقريبا في الثامنه وقيله في 2014 ولا 2013 كنا كنجيبو دوك المصيدات وداك الشيء كنجيو كنشبوهم هنايا في داك كامل. المهم كون كانوا عايقين بينا المياه والغابات كاع ما تلقاني كندير لكم هذا الفلوق. ما تلقى سيدتي حتى واحد. صيدنا ولكن مش انا اللي صيدت الدراري اللي معايا انا كنت نمشي معاهم وقع. لواحد الدرجة ميمكنش راح بوحدهم عايشين هنايا. هذا هو أكادير اش؟ بحال هكا أكادير وقرام ياك. أكادير نقرام. شتا الدوار جا ما بين هو الشيخ لا هو أمغار هو الشيخ. شتي جا ما بين قرام هو الحكيم. بحال هكاك الشيخ. لا قرام الشريف. شريف لا الشريف. شريف. شتي في سبحان الله كي جا كي داير جاي بين زوم شي شويه هكا. الديورات عائلات محسوبين تمايا عارفين بعضياتهم. والله الا ما كاينش شي حد سكينه بحال هكا بوحدك فين تلقاها صاحبي فين تلقاها؟ تاخديك لانتريت تجي تسكن بحال هكا. دير فيها حيوانات دير فيها شي هذيك الدار هذاك راه بير هذاك اللي الفوق بير كنا كنشربوا منه شحال هذيك كنا كنجيو لنا لعلاود السين ديالو. هذا شجرة اللوز. حنا عندنا جينا في وسط هاد الجبل دابا حنا. باقي كاينين شي بلايص زوينين اخرين غادي نصورهم باقي كاينين في الطريق. داكشي زوين. يلا بدا شوف ريان ولدي ريان راه تمشي خليه يلا جمال المخيم. يا كاين دوار اقرام هذا اي تيبان فلو اون فاس معاه كاين هاد الدوار هذا اللي زوين. وهاد القوري يدير فيه تما واحد بحال الجيت ولا مارط زوينه بزاف صراحه. القوار تيعرفوا يستغلوا داكشي اللي عندنا حنا في الاراضي ديالنا والله الا كيعرفوا يستغلوا. راه هو هذاك اللي يدير هاد الفوكيس هذاك داكشي اللي يدير تما داير بحال شي قلعه وفي هذوك لي طيراس وهذاك الشيء زوين بزاف. كيجيو لي القوار صراحه ما مني تلاقيت مع المغاربه تمايا. ولكن المهم ان شاء الله حتى حنا نديرو شي حاجه ويبقاو يجيو لينا المغاربه ومرحبا بكم كاملين. هو الوالد يلاه تيكتشف هادشي اول خطره.
وبريان شدت السخفة. ولكن المهم باقي الطريق، باقي شي حوايج زوينين مازال نوريهم ليكم. المهم خليكم معنا. هذا هذيك الناحيه كاين مولاي ابراهيم اسني. مولاي ابراهيم اسني. هو كاين تيبان واحد الرادار. هو شتيه هذاك الرادار. زيد مازال قدام وراه تمايا كاينين مولاي ابراهيم اسني وهداكشي. تما دوك لابيسينا ديالك. هذيك الزاويه مازال غنمشيو حتى لحدا تمايا. وهذا الديور هادو اللي كيبانو لكم هنايا كيتسمى الصور. وداك الشجر اللي كيبان لكم بحال المهم قاعد بحال شي قلعه تما حتى هو هاديك عطيك ضمانه. ديك ضمانه راه معروفه. ودابا حنا غنمشيو مع هاد الشانطي هذا. المهم صافي هادشي اللي كاين. متى نحاول نوقفوا مره تبان شي حاجه زوينه ولا شي حاجه نهضروا لكم عليها راه كنوقفوا نحاولوا ندويو عليها وداكشي. بلادنا تبارك الله راه فيها متنوعات ديال التضاريس، فيها كلشي، فيها الجبال، فيها الصحراء، فيها الحمد لله فيها السهول، فيها واحد المنطقه دابا دوكا واحد المنطقه رائعه بزاف. واخا الصيف الحمد لله كاين شجر خضار وكاين الزيتون وكاين كلشي خضار وكلشي زوين الحمد لله. حنا خرجنا درنا مكناش معولين واش غادي نوصلوا لهاد البلايص بحال هادو هكا. واحد البيساج زعما نقول لك واحد التضاريس سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. حنا غاديين دابا مع الطريق. المهم تبان لينا تاني شي حاجه زوينه ونعاودو نمشيو نعاودو نصورو لكم زعما. هذا هو هاد الشجره كتسمى سبحان الله ما هي شجره السدر اللي مذكوره في القران. هي هادي السدر من أقدام الشجره، من الشجره ديال الجنه، هي اللي كتعطي داك النبق. هاهو شتيه، هاهو النبق، جمعتو فيه تيا هاهو الدري كيجمع فيه. شتيه سبحان الله العظيم. هذا هو النبق، كنسمع واحد شويه باش هذا هو النبق. راه تيدخل الادويه بزاف. فيه الشوك. فيه الشوك عندك. تبارك الله هاد النبقة قداش. اجي من هاد الجهة الاخرى اللي غادي تكون تما جات على الطريق. راكم تدعوا الدراري ديالي هنا. يا واخا كاك مازال ما طابتش 100%. باقي شاش ملي قتلوهاش دابا. ايوا في الغالب تيكونوا فيه الحناش وتيكونوا فيه المخصير التلبال من هنا. ها هو شي كيجمع الشميكه. المهم الدويه البارك تاع مين تعاق. دابا الله وصلنا لواحد البلاصه مقاده. دابا يلاه وصلنا لبلاصه فيها واحد البلاصه فيها الشانطي ديال مقادينو دوك صحاب الطراوبليك بيستو. صافي غير بيستو صافي الدوار. الناس تيصاوبوا تيدوزو فيه من الشتوى. مع الشتوى تيكون هنا الغيس بزاف. شتيها يلاه وصلنا. وصلنا. شوف هذا المنظر. نتوما الا كتقراو لي زفيتي في الاقسام حنا راه تنعيشوها. هو الفج هما الطيات. المهم هنا زوين بزاف صراحه. انا ديما سبحان الله العظيم فاش نجي بحال هكا تنخرج لهاد البلايص هكا وما تهمني لا شمس لا والو سبحان الله العظيم. كاين حتى داك البرد. شوف هاد الدار فين داروها هاد الناس زوينه بوحدها. ها هما شوف. حنا غادي تاني تنقربوا للطيور. داك الماكينه ديال لاكارت تنوصلوا للطيور ونعاودو نصوروا لكم كاع. المهم دابا راه عندنا طريق باينه ها هي البيس درنا ليوا واحد 15 دقيقه ولا 10 دقائق تاع المشي في البيس. خرجنا دابا من الجبال ودابا غادي نحاولوا نوصلوا لواحد البلاصه. المهم ما نقول لكمش باش تبقاو متشوقين تشوفوا شنو هي البلاصه الجايه ان شاء الله. واخيرا بحال ما سالينا ديك البيست تقريبا شي 10 دقائق وحنا هابطين معاها. دابا صافي وصلنا للطيوره. عندنا الطريق هنايا في هاد البافي هادي صافي حتى نوصلوا للاخر ديالها. الاخر ديالها كاين الشانطي الرئيسي صافي ونخرجوا تمايا ونعاودو نمشيو عاوتاني لواحد البلاصه واحده اخرى حتى هي زوينه. هاد البلاصه كيعوموا فيها الدراري فيها الماء وداك الشيء زوين.
صافي نوصلوها وديك الساعات نعاودو نصورو لكم ان شاء الله. كيف بابا لا يسير يسير. خليت انا بل تعجبني هاد الدوران لقاش في هذا طلع هبط الديور هكا ديال الحجر. اصلا تعجبني داكشي تاع الارشيتكتور شي شويه، دوك الديور اللي كيكونوا في شكال وداكشي تيكونوا ناضيين بزاف. وبحال دابا الدار هادي ديال الحجر ناضيه بحال هي ما قديماش، ولكن الناس ديالها باقي محافظين على هذا الشكل ديال البني ديالها. وهنا هاد الشجره هذا راه فيه ابلوح ها شتيه مازال ما طابش. هنا باقي كاين داك البني قديم شي شويه، ولكن زوين صراحه. تيكون في الصيف تيكون بارد من الداخل، ماشي بحال الديوره ديال الشتوات عطيني تيكون سخون. قلت لكم ماشي زعما بحال دوك الديوره ديال السكن الاقتصادي. دابا هادي هي نزلنا من حدا السور. دابا هاديك هي الطريق الحوانت اللي تيتقداو الناس، فيها السكليسات، فيها الحوانت، فيها موين الشفنج، المهم التسويقه تتسمى حتى التسويق ديال السور هي هادي. دابا ما كاينش ريح بزاف، ولكن المهم هاي الكرياتيفيتي تاع الحداده جميله. طريقة هي مقاده ناضي. الا كرياتيفيتي عجبتني والله، الا عجبتني بزاف. دابا راه لا شفتها مزيان نيت، باينه. شتي هادشي هذا كان هنا شي معمل، كان شي معمل ديال شي حاجه كيتصنع فيه هنا شي حاجه. هادشي اللي بقى هنا في الطريق. زين هنايا زين ديال الدراري اللي كيترينيو باركور يعجبوهم هنايا. شو هذا حمر؟ شو هذا بحال شي شوارج. هذاك الشيء ما شديتكش مزيان. شي مهجور هنايا. هذا الشيء كتلقاه في اوروبا ولا عامر ب سميت هذاك كاع داك الوول ارت سميتهم كاع الجرافيتي ولا ما عرفت. المهم هذا كتلقاه عامر هنايا ما كاينش والو كاع، ولكن واخا حتى هذا الحجر ما كيعاونش. المهم هنا كاينين جنانات تاع عباد الله. ها هما قضيه مخضره من هنا حتى الاخر حتى الليل. زين هنا اجي شوف واش شوفوا الوليد عجبوها القنت. الوليد عندك فينا ماي ما يمشي شي زبيطه راه هادي داكشي. شوف انت ها الا تحتي شوف واش كاين تحتها ديريكت. هنا فين كيهمو التريطات الناوت دير شي تليحه زين سير. صابر
مية خضراء ماشي مسخير. فيها الربيع لتحت داكشي علاش. المهم راه داك الربيع اللي راه كامل. ها؟ انت راه هما الدراري واقفين راه. هذاك هو واقف راه تيتمشى. ديك المرة انا مبرات صراحه. المهم هنا كيعوم الناس اللي باغي يعوموا فابور، واللي باغي يعوموا بالفلوس عطيت له اللوطي اللي 100 درهم للدراري كبار 50 درهم للدراري الصغار. احسن. وانا الراعي ديالك ما كاينش اللي يقول لك. واحد جوج ثلاثة. ما كنضرب شي عمانة. كاينين اللي بغات طاجين وداكشي. هذا راه في الاساس راه سدان نتوما. سد باراج مسدود. يلا سير باش ندورو من ليها. الصوت العملي. بغيتي تعوم سير حنقز. يلا هو سير. واش بغيت تعوم ولا بغيت حنقز؟ واش بغيت تعوم ولا بغيت حنقز؟ لا صاحبي. زيد اسف. راه لا كنت يعوموا الناس. يلا انتم مالكم. يلا دستين داي بسلام. داك تاع الصراط. يلا نشوف واش غطيح في جهنم ولا غدوز للجنة. دوز حل رجليك. دزتي. على سلامتك. في وسط دوك الادغال ديال واحد. دانكي. فاين خاسو فيا نانية. دانكي. الله اللي قال لي هذا فاش كيتستعمل. يلا حصير. الحصير. صاير عندي مولش فيه. دابا تيتسمى الديس. صح الديس. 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 واش الديس ولا الديس؟ جوج الناس يستعملوه بزاف. معليش تيقولوا السمار السمار. السمار. تيقولوا السمار. شداكا تستعمل فيه. شداكا ندير واحد اللعيبه. والله غادي تقدر تبيت الجبل ولا هنا. واو. كنجبدو هاد البلاصه البيضاء ديك الساعات حنايا ما عرفنا واش هادشي كيتكال ولا ما كيتكالش. ولكن فاش كنا صغار كنا كناكلو. المهم هاد البلاصه البيضاء راه هاد البلاصه هاد اللي قدام هذا حلو. مذاقها أشبه بالمحار. هناك الكثير منها. عندما لا تملك فكرة متى ستأكل، عليك استغلال الوجبات السهلة. هادو النعيجات هنايا هذا التيران. طراي سبدا الزق متسلق. الناس كيعوموا هنايا صافي. هذه هي اللي كتسمى الزاويه هنا فين كيجيو يتبردوا الناس فور فري فابور.
دابا حنا غاديين هنا دابا ما بين تاني طلعنا من البلاصه اللي فيها السد، دابا غاديين ما بين هذوك الجنانات دوك الطيور القدام. دابا هذه هي الطبيعه القديمه الاولانيه اللي كانت نزيد شويه الطيور. تهضر هنايا. المهم هنايا، المهم دابا في الاول الا تبعتوا الفلوق من الاول غيبان لكم. دور عندي كاميرا الله يجيك نهضر يوري. الله يسلمك. انا درويت تدور عنده الكاميرا. السلام عليكم. صافي المهم دابا مع الوالد عذبتو مسكين ضرو كتافو من الصباح واز التليفون. المهم في الاول الا تبعتوا الفلوق من الاول كنت غنطيح في هاد الحفره هادي. والله الوالد جرني كاع ما شفتها، والله ما شفتها. شاف الطبيعه هنا كي دايره والبني كي داير، البني بلدي. دزنا في الاول من الجبل وتما كاين داك البور هذاك الشيء صافي، ودرنا من جهه الديور طحنا في الشانتي، من الشانتي مشينا لذاك الباراج، شفنا الدراري فين كيعوموا داك الشيء، شفنا ديك البلاصه فين تقدر تريح الا جيتي للباراج. دابا غنشدو ثاني طريق واحده اخرى باش نرجعوا للدار، ولكن ما غاديش ندوزو من الطريق منين جينا باش طبيعه الحال تمنظروا في المجيه وتمنظروا في المشيه. ما نعاودوش نفس هذاك اللي كاين تما. المهم دابا غنصوروا لكم الطبيعه منين غادي. هنا هي راهي كاينين فوق الساقيه. صافي كتبقى غادي مع الساقيه حداك شويه ديال الذره قدام والطبيعه الطبيعه غادي. والهواء نقي. هنا يبقى زوين، ما فيه لا شانطي لا والو، في وسط الطبيعه تتم غادي والمياه حداك. المهم ما طلعش بزاف لقاش محبوس في السد، داكشي علاش. وهادي القرعه، جنان هذا. جنة القرعه. هاد السيد هذا غادي يحيد داكشي اللي مقيل باش يدوز الماء، ولا هو غادي يقيل باش يطلع ليه الماء. المهم داكشي تاع السقي. هادي داك الشيء القديم والتيوا هو فين دايرو يطلع الماء الجنان ديالو. الشجر ديال اللوز والشجر ديال الزيتون. البرقوق هذا هذا البرقوق. السلام عليكم. تبارك الله. عطينا الطبيعه زين. بدات تفرجوا حتى هون. تلقى شي وحده اللي قدام مقطعه. ياك شو هاد الطريق هادي زينه، ولكن المهم ديروا بحالي. انا غاد على اسفه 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 الطريق صافي انت دزتي. يلا صور قال لي بغيت يا رب شويه عليك تطيح. تما فوق هذيك العتبات. اللي قلنا درتي هكا انت خدمتي بهاد الرجلين داخل. هادي هاهي ديما هادي ليبرا هادي هكا وهادي هكا. صافي تتلاقر كنت تدابز الوالد. بحال البوكسور. دخلتي هكا سليتي على هاد الرجل الاخرى. كروزيتي رجليك. فهمتي؟ الله هكا الوالد هاك شد لي هكا شويه نشوفوا. والله هاد كريم قاصح يا ربي السلام. وتيبان طايب ولكن قاصح قاصح قاصح. اللي قاصحه بلا ما تقطعها. باقي باقي شويه وين سميتو والله لا لقيتيه. قاصحه قاصحه قاصحه. باش يقول لك غير سميتو. سي عندك الشوكه دابا شوف. عرفتي علاش دابا انا بانت لي هنايا، بانت لي في الساقيه. قلت صافي راه بنادم تيقطع ساعه قاصح تقطعيه تيخرج عليه قاصح نيت. ايوا هذا هو الشفرجل الا ما بان لكم. شتي الشفرجل ما غيبانش لحقاش الظلام. بلاتي ندور من الجهه الاخرى نشوف واش غيبان. هو كيبان الشفرجل. كاين لا الطريق كامله صراحه ما تا فيه حتى واحد. هو من شد مزيان. هاي يلا خطيرة. تمشي وتخلينا تمشي وتخلينا ولا جاسمة.
ها هي بنسنس ما لقيتكش هاد الجرانه هادي. هاي شتيها تبارك الله قداش المصباح كيتحرك خلع عادي تنقول شنو هو هادشي هنايا. ها هاي تمويه تنفس من فمه. على بيت نفس منين. ما تقدرش تغسل. وين زوين صراحه. واحد جلسة استراحة. استراحة محارب. الاستراحة عرفتي جينا غنشربو شوية الماء. سليمان المصور باردة. لقاو هاد القنطرة هادي صافي بغاو يستراحوا شوية. تلقاها فريمون ضربوا الطريق. نتوما كتبان لكم في الفيديو 3 ثواني 4 ثواني كندوزو لوخت اخرى، ولكن هما راه فريمون كيضربوني الطريق. تقريبا اليوم درنا تقريبا تكون شي 6 ولا 7 كيلومتر بحال هكاك. ياك اصاحبي عبد الرزاق. اي في خاطر شحال ما باقي رمينا ما والو، في خاطر الاحباب وفي خاطر الاصدقاء والمتابعين. وما تنسوناش من الدعاء من الدعاء. داكشي اللي كاين هي الاستغفار صافي. هادشي اللي كاين. صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. هادي قعدنا هاد القعده هادي والله الا كتفواش فيها شويه الجبال وهاد الطبيعه وهاد الشيء. الحمد لله بلادنا زينه، الحمد لله زينه. خص الانسان غير يعرف كيفاش يوظف. شو واحد السيد فين قاعد فين؟ لابس قميجه بيضاء وسروال. راه هو تيبان في الجبل موحد. ها هو شوف سبحان الله العظيم الخلوه هادي كتسمى خلوه بوحدو. الهواء نقي، طبيعه، الحمد لله. هادشي راه ما كتملش منه سبحان الله العظيم. واخا هكاك واخا تبقى تعاودو ولا راه ما غتملش منه. بحال بغيت تجي شتي وهادي نقطه شي نقيتها تاع الماء. جات الرعدة الصباح. المهم حنا غادي نحاولوا ندركو باش ما تشدناش استفاد الغيث. الا جدتنا في الشانطي ماشي مشكل. ولكن المهم ما تشدناش تلقاش هنا كما كتشوفوا راه التراب حمر. الا فات حتى جدتك هنايا غادي تخرج عمر بالنوتيلا. عطيني نشرب الثاني. هادي بارده. هادي الا بيت تسخن. راه تشوف ها هو هذا شتي هاد الشجره هادي كتعطي بحال تعطي هاد الشوك هذا شتيه بحال هاد السدر هذا هي دايرين بحال لي كوردون تاع السنان. عارفو تنلقاهم تنجمعهم صراحه. هادو تيبداو الناس تيبداو تينقيو. كاين هذيك البشنيخه، ولكن ديك البشنيخه ما كايناش هنايا، ما كتنوضش هنايا. انا ديت سميتو. وهذا سليمان سميتو هذا والله ما عرفت داك بحال الرمان ولكن ماشي رمان. سبحان الله العظيم. علاش كاينوض بوحدو داك ما تيهضر بحال داك التوت البري بحال داك الشكل هكا. كاين ماشي هو. ما تيتكلش هذا. ولكن هادو بالنسبه نعاودو نرجعو لهادو بين تنقيو بهم بزاف. كاين تنقيو بهم هنا بزاف سميه تقطعوا عليهم هذاك الراس ديالهم مع رقاق. اليوم راه عرفتي شحال دزنا على شحال من دوار بزاف ديال الدواور. قولها سليمان هذوك الدواور اللي دزنا عليهم سمياتهم. صراحه ما عقلتش عليهم كاملين. المهم ماشي ما عقلتش عليهم ما عرفهمش بعدا بدينا بهذاك ولكن حتى حناوت دزنا على اكادير نقرام ومورا الصور مورا الزاويه مورا حدا 3 مارغن. صافي هبطنا البراج. من البراج دزنا هنايا ما عرفتش البلاصه بالضبط شنو كيقولوا لي عندها شي سميه ولكن هي عندها سميه حتى هي اما الدور شنو ما تقول اولين نجي ماشي. وفي الاخر ازرو من ازرو لتا حناوت تيريكت حتى حناوت هي فين ساكنين حنايا. شتا هو دوار. نجمع واحد شويه باش نوريكم شنو هو هذا. المهم هما واحد 3. هذا هو التوت البري اللي قال لكم الوالد.
هذاك اللي بان في الاول ماشي التوت البري، ولكن هذا هو التوت. راه ندخل شويه كاميرا باش يشوفوا داكشي عن قرب. ها هو شتيه، هذا هو التوت البري، راه هو كاين لهيه لداخل. صح. هاد البلاصه هادي زوينه، كاينه في ازرو. المهم ازرو تا هو دوار من الدواور اللي تما. المهم ناضي حنا نجيبو فيها شي تركيل، واخا غير هاد الدروج هما اللي كاينين. تيبان لي خص هاد الباب يكون محلول باش طلع لداك الفوق. المهم ماشي اللي كاين. اوفر فيو. دابا حنا غادي دابا على هاد القنطرة ديال الدوار ديال ازرو. هادي القنطرة ديالها غادي مع هاد القنطرة هادي، هي اللي جات على الواد ديال اللي تسمى واد غيغاية. هذا هو واد غيغاية، وهذاك الدوار اللي كنا قلنا لكم، وهذاك هو اوريل، دوار اوريل، وهذا هو ازرو تيبدا من هنا. الدراري راهم سبقوني. دابا حنا غاديين دابا القنطرة هادي اللي جات على واد غيغاية. زوينه شي زوين. هذا هو الجدر ديال القصب. ها هو فين خارج هنايا. تقريبا عطير شي يعني تا هو بدا كاع تيخرج هاد الربيع هذا، هو اللي تيولي يكسب دغيا تيخرج. ماشي بحال الخير الزوران خاصو 4 سنين ولا 5 سنين. هذا راه 3 شهور تيولي كبير. المهم هاد الجدر هذا داير تقريبا بحال الجدر ديال اسكنجبير، دغيا تيسرح مع الارض وتنوضي بوحدو. كتلقى زارعين مثلا يقدا ديك اللي هز لي والد دابا اللي وراكم، تبان لك سرح مع واحد 5 متر و 6 متر تاع الطريق. داك علاش دغيا تيبان لك طلع. عنده المنافع ديالو. دابا بغيت نشاركو معاكم اي معلومه لقيناها وشفناها، دابا نشاركوها معاكم. بارك الله قداش